السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الجزء الثاني من برنامج شاربوينت. إذا كما تلاحظوا معايا في لوفيس 365 عندنا هنايا مجموعة ديال الخدمات اللي عندي ديال البرامج. إذا غنختار هنا شاربوينت. إذا بعد فتح البرنامج غادي نحاول نمشي كري ان سيت. إذا هنا في الاختيار كاين دي سيت ديكيب وبين سيت دو كومونيكاسيون. غنحاول نختار سيت دو كومونيكاسيون. إذا لو نون ديالها محمد. choisis mon nom 1 2 3. bon محمد 1 2 3 ننتظروا ماشي ديسپونيبل. اذا غنزيد 0 0 0. اذا لا فيريفيكاسيون اون كور. تنقلب واحد الفيريفيكاسيون. اذا عطاني لو لين هو تعليم ma sharpoint.com سيت محمد 1 2 3 20. اذا لا ديسكريبسيون جو شوازي انفورماتيك. اذا لا لونغ فرونسي. اذا بقى عندي هنا سيت دو كومونيكاسيون شوازي ان موديل. اذا غنحاول نختار في دون بليزيغ دون حالات كثيره ناخذ فيرج باش نخدم بها على خاطري. اذا هنا غنختار تيغميني. اذا اوتوماتيكمون غادي يعطيني لان انا اللي غنختار الموقع ديالي كي غنديرو بلا ما نختار المرحله ديال السيجو ديال البريزونطاسيون. كتبقى انت اللي كتشوف لي شوا ديالك. اذا هنا غنمشي. اذا بعد نبدا نعمل في كما كتلاحظوا السيت خد لو نون ديالي محمد 1230. عندي هنايا لي موني اكوي دوكيمون بوغ اجوتي دوكيمون. كاين موني باج. كاين كونتوني دو سيت. كما كتلاحظوا هنا باش نزيد شي حاجه عندي هنا نوفو بوغ اكريغ مثلا باش نشوازي شي حاجه نكتب فيها وبيان دي ليان. تيليشارجمون باش نتيليشارجي دو دوكيمون. مثلا انا بغيت نتحمل من الحاسوب ديالي. لا موديفيكاسيون غابيد كانت عندي هنا شي طابلو ولا شي حاجه نموديفيي. اذا هادشي تنديرو فيه واحد لابليكاسيون. غادي نرجعو لاكوي ديالنا. اذا هنا كما كتلاحظوا غادي نمشي ندير كريي. ندير هنا من بوغ كريي دي سيت دي باج اكسيتيرا. اللي بقى لي هنا هو انني غنكون في الشاربوينت ديالي هو هذا اكوي موديفيي. اذا نختار موديفيي. اذا بعد الفتح ديال الموديفي كيعطينا لي كومونتير واش ديزاكتيفي يعني الانسان واش ياخذ لي كومونتير. اذا هنا غنكليكي على هاد الزائد الموجوده على اليسار. اذا كتلاحظوا هاد السيت ديالي كيبغيتها واش ان كولون او بيان 2 3 او بيان كولون ا غوش كولون. اذا انا اختاريت باغ اكزومبل 3 كولون. كما كتلاحظوا السيت ديالي عطينا 3 كولون. اذا هنا كاين دي سيكسيون مثلا موديفي لا سيكسيون. كاين ديبلاسي لا سيكسيون. هنايا ديبليكي مثلا عندي شي حاجه بغيت نعاودها هنا سيبريمي. مثلا هنا بغيت غنمشي لا سيكسيون غادي نحاول ناخذ واحد لاغيير بلان باش نسو سيت فورمولا. اذا هنا هاد الزائد كنضغط عليه كيعطيني بغيت نختار ايماج نكتب عليها ديال تاكس اكسيتيرا. مثلا ايماج عطيني لومبلاسمون اجوتي ان ايماج. اذا ليماج ناخذها من اون درايف وبيان دي سيت ولا شارجي ناخذها من الحاسوب ديالي. وبيان كان عندك دي ليان تكتب دي ليان ديالك. اذا هنا غناخذ هاد ليماج هادي فغيغ. اذا اجوتي ليماج. كما كتلاحظوا ليماج جات عندي هنا. ليماج في البارتي الاولى. اذا البارتي الثانيه بغيت ندير دي تاكس اجوتي دي ليجوند. مثلا نكتب هنايا سيت محمد مثلا كتبقى تعمر حتى لي دوني ديالك. هنايا موديفي لي زوبسيون. هنا بغيتي دير دي ليان اجوتي دي تاكس سيغ ليماج. مثلا هنا اكتيفي تاكس سيغ ليماج. ممكن نكتب هنايا سيت محمد يعني كيولي عندنا بحال كنكتبو في الوورد. اذا نكتب التاكس اللي بغيتي. اذا العمليه الاخرى غادي نحاول نزيد تدخل. مثلا بغيت نزيد دي زيماج اخرين عندي هنا مثلا كونتوني ميون ايفيدونس. هنا لا كوريسبوند دي ليان مثلا تربط مع لي ليان في دي كرياسيون دي تاكس. مثلا بغيت نكتب دي تاكس. اذا هنا كتب النص اللي بغيتي مثلا نص من النصوص. اذا على حساب الانسان يكتب النص اللي بغا لان بروبر سيت ديال الانسان. اذا هنا بغيتي هاد سيليكسيوني يعني بحال عندنا الوورد ليكريتير غرا ايطاليك سولينيي. هنا كرياسيون بوغ اجوتي دي ليان. مثلا اجوتي ليان هنا. مثلا بغيت ندير دي ليان كليكي ايسي مثلا
كليكي اسي ممكن دير دي ليان. هاد لي ليان غيكون مثلا لادريس ديالو، تاخد واحد لادريس، غناخد هاد لادريس هادي كوبيي نرجع للعمل ديالي. اذا العمليه سهله، كولي. اذا هنا اونغيستري، اذا اوتوماتيكمون ملي كتولي عندك تقول لي تكون خدام في الخدمه ديالك، اذا ملي غندير غير بوبليكي غيعطيني هنا اوتوماتيكمون دوزنا لي ليان. هنا بوغ شونجي لي كريتير، هنايا ليكسبوزون لانديس اكسيتيرا. هنا بغيت الفورم ديال لي كريتير، مثلا بغيت نبدل النوع ديال الكتابه، كيولي بحال كنخدمو على الوورد. مثلا اللون ديال الكتابه كما كتلاحظوا معايا هنا لي كريتير، مثلا هنايا واش تكست 3 تكست 2، اذا كيبقى عندنا لو شوا، اذا الامور كتسهل عندنا. هنا المرحله الثانيه هنا اوكي، اذا شوازيت الموديفيكاسيون غنرجع للبليس الثانيه، بغيت نختار مثلا دي فيديو باش نسامبليزي. هنا عندي فورم دو يوتيوب، يعني كلشي المونيتور، اذا اي حاجه اي دي زابليكاسيون اذا كنخدمو سوا تويتر اكسيتيرا. اذا هنا نصاوب السيت ديالي بروابط ديالو بكل شيء، اذا كيولي عندي الطريقه سهله. اذا كما كيبان ليا حتى لهنا، اذا ممكن اي شخص يقوم بالعمل ديالو. اذا ابخي لا موديفيكاسيون هاد كلشي كيتقاد عندنا اوتوماتيك. ديبلاسي لا سيكسيون، سي اون بو ديبلاسي مثلا هاد السيكسيون هذا تجيبي مثلا في حاله من الحوايج. دير ليماج بوغ موديفي دوبل كليك، مثلا بغيت نقص من لي زيماج كيعطيك هنا واش سيبريمي ديليت انغيستري او بيان الينيومون سو فورم لا، ولا هنا بروبوزيسيون، ولا هنايا غوني باش نقطعو. يعني مثلا بغيت نقطع من هاد الصوره هادي كيعطيني لي تراس، بغيت نخلي منها هاد الجزء هذا. العمليه تكون سهله. اذا بغيت انا حتى لهنا نحتفظ حتى لهنا، اذا اوتوماتيكمون هنا الصوره تبدلات عندي. هنا بوغ ديبليكي، سي اون ديبليك، يعني اوتوماتيكمون غتجي عندي واحد ثاني نسخه ثانيه اوتوماتيك في الاسفل. ديبليكي جيت هنا يدي ليا. اذا انا بوغ ابيرسي انستونطاني، سي بغيت ناخد ابيرسي اجوتي انا ابيرسي. اذا جميع العمليات كتكون عندي سهله. اذا نكون هناك نكون انني قمت بانشاء الموقع ديالي. ابخي البارطاج، اذا العمل ديالي ندير ليه البارطاج، مثلا هنا اجوتي بروبريتير دو سيت، لي ممبر دو سيت، visiteur. اذا اجوتي des utilisations de groupe officiel et de groupe de sécurité pour leur donner d'accès au site. هنا بوغ البارطاج غناخد اللين ديالي الاول انا نحطو هنا. اذا ملي يولي عندي اللين ممكن نصيفطو لاي شخص، لانه كيخدم اوتوماتيكمون بدون توفر شاربوينت سوا في البورطابل ديال الانسان، يعني تصيفطي في لي جروب اكسيتيرا. اذا حتى لهنا غنكونوا اننا اذا بعض العمليات الاخرى اللي ممكن نضيفها. اذا ننتظروا هنا ندير ديليت باش على حساب الترجمه ديالو. ممكن هنايا دي دوكيمون، نزيد دي دوكيمون على السيت ديالي، نختار البوزيسيون مثلا لي دوكيمون. عندك لو شوا هنا نوفو، كاين هنا لي دوكيمون نكتب فيهم مثلا تكست ولا كلاسور، ولا نكتب في بريزونطاسيون بلوك نوت، ou bien charger des fichiers Word, Excel, des dossiers. هنا موديفيكاسيون رابيد، كتعدل شي موديفيكاسيون. هنا اكسبورتي فيغ ليكسل، هنايا كتكون عندنا دي زابليكاسيون باور ابس اوتوماتيزي. اذا كلشي هنا عندنا طريقه سهله ممكن ندعم بها. اجوتي دي باج، مثلا انا بغيت نضيف دي باج، يعني عندي هنا كريي، هنا عندي اجوتي مثلا هنا كريي كونت سيستم، مثلا نعطي النون ديالو بحال مثلا عندي هنا خضري محمد موجود. اذا هو اذا هنا زياده على لي زابليكاسيون كونتوني دي سيت. اذا كيولي عندنا سهل في المتناول. لو كونتوني هنا بوغ اجوتي شي دوكيمون، تكليك على دوكيمون وبين كليك على الجهه اللي بغيت انا. اذا حتى لهنا غنكون وقع تمكنا من كرياسيون ديال واحد السيت ديالنا سهله. اذا شكرا على حسن تتبعكم. اذا شكرا.